والنجوى والحمد لله رب العالمين. الله بسم الله. فاتحة إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل البيت الطيبين الأطهار. اللهم منا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب. مالك يوم الدين. نعوذ بك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. هو الإله الذي يقول للشيء كن فيكون. ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. أمرنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. صل وسلم على أصل شجرة الأكوان. اللهم صل عليه. المتفرع من نوره ما يكون وما كان. اللهم صل عليه. بحر نورك المنزه عن التحديد المبرأ عن رقة الإطلاق والتقييد. عين كل الأعيان المتدفق من أصل النقطة الأزلية المتجلي بما هو ظاهر لسائر البرية. اللهم صل عليه. فرع الزاهر الزاهي بل الأصل الباهر الإلهي. اللهم صل عليه. فيض الأماكن والأزمان وينبوع المعاني والعرفان. اللهم صل عليه. وهو جنان والأنام أثماره أو روض وبروق الخلق أنواره. اللهم صل عليه. صلى الله عليه وسلم من انتشر على لوح الوجود سر الألوان. اللهم صل عليه. وانفلق من عالم الجبروت لطائف الملكوت وكثائف الأعيان. اللهم صل عليه. نسألك ببطون ذاتك عن الشهود وظهور آياتك للوجود اللهم صل أن عليه. تصلي على التنزل الأول والظهور الثاني. اللهم صل عليه. قبضة نورك الأزلي وسر سائر الأواني. اللهم صل عليه. اللهم صل وسلم على مرآة الحقائق مصباح نورك الممتد ضياؤه إلى أجزاء الخلائق. اللهم صل عليه وعلى آله. فأجزاء الخلائق العلوية والسفلية قد غشيها نور المصطفى صلى الله عليه وسلم وامتدت أنواره إلى الوجود كله علويه وسفليه. اللهم صل وسلم على مرآة الحقائق مصباح نورك الممتد ضياؤه إلى أجزاء الخلائق من تجليت عليه بلا فاصل ولا فارق. اللهم صل حتى قلت إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. فأسبل اللهم علي حلة سناه وحلية بهاه كيسقى عدمي بماء وجوده وتنتعش روحي بعذب موروده فأقول كقوله لي وقت لا يسعني فيه إلا ربي. الله الله وصل وسلم عليه عدد فيضك الرحمن المتدفق من عالم الجبروت على هذا العالم الفاني. فقلت الرحمن على العرش استوى فاختفى عدم الخلق في وجودك وانطوى فقلنا لا موجود غيرك وما في الشهود إلا برك وخيرك. الله
اللهم ببركة الصلاة والسلام على سيد الأكوان صلى الله عليه وسلم اجعل مجالسنا هذه أنوارا نمشي بها في تكاثف الظلمات وتنجلي بها حقائق السعادة ومعالم الخيرات. آمين. اللهم اجعلها نورا لنا في الدنيا والآخرة. آمين. واجعلنا ممن قلت فيهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا يا رب إنك على كل شيء قدير يا رب. والله سبحانه وتعالى قد أمرنا بمحبة السيد الأعظم صلى الله عليه وسلم والجناب الأكرم، وأمرنا أن نقدم هذه المحبة على كل شيء. ففي الحديث الشريف 3 من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، يعني من كل شيء يتعلق بالدنيا أو يتعلق بالآخرة، كما قال صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، وفي الرواية الأخرى حتى من نفسه التي بين جنبيه. وقد قال الله تعالى في مطلع أو أوائل سورة الأحزاب النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فهو صلى الله عليه وسلم أولى بك من نفسك وأحب الخلق إلى قلبك. والله سبحانه وتعالى جعل له المكانة التي لم يصل إليها لا أحد قبله ولا أحد بعده. اللهم صل عليه. والله سبحانه وتعالى خص سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بأمرين لم يكونا لغيره من الأنبياء. هناك خصائص اشترك معه فيها الأنبياء والرسل، وهناك ما انفرد به الحبيب صلى الله عليه وسلم، وخص خير الخلق أن تمم ببعثته الجميع رب العالمين. فهو صلى الله عليه وسلم خص بأنه خاتم الأنبياء والمرسلين، وهذه ليس له فيها مشارك. والأمر الثاني أن رسالته عامة إلى جميع الخلق. كان النبي قبل ذلك يبعث إلى قومه خاصة، أما سيدنا صلى الله عليه وسلم فإنه بعث إلى الناس كافة، إلى كل أحمر وإلى كل أسود، إلى الجن وإلى الإنس وإلى العوالم العلوية والسفلية. فهو رسول الثقلين ونبي الحرمين وإمام القبلتين وشفيع كل من في الدارين وزين المشرقين والمغربين وصاحب الجمعة والعيدين وجد الحسنين الإمام الحسن والإمام الحسين عليهما صلوات الله سبحانه وتعالى وتسليماته. وأختم كلمتي هذه في هذا المجلس المبارك بحضرة مولانا الجليل وبحضرة الأخ المبارك وأهل العلم الحاضرين وأهل الفضل والولاية، وأسأل الله تعالى أن يجعلها نورا لنا يسعى بين أيدينا، نورهم يسعى بين أيديهم. نسأل الله تعالى الخير والتوفيق. أختم بهذه الوصية التي أوصى بها
سيدنا الإمام علي رضي له: يا بني، عليك بتقوى الله في الغيب والشهادة، في السر والعلانية. عليك بتقوى الله في الغيب والشهادة، وعليك بكلمة الحق في الرضا والغضب، وعليك بالعدل مع الصديق والعدو، وعليك بالعمل في النشاط والكسل، وعليك بالرضا عن الله تعالى في الشدة والرخاء. ثم قال له: يا بني، ما شر بعده الجنة بشر. فمهما تعرض الإنسان لبلاء أو مصائب في الدنيا أو فتن أو محن أو غير ذلك، ثم في الآخرة أدخله الله الجنة، كما يقول سبحانه وتعالى لأهل الجنة: هل رأيتم في الدنيا سوءا أو شرا قط؟ فيقولون لا. ينسى الإنسان إذا دخل الجنة ورأى نعيمها، ينسى كل تعب وهم وغم كان في الدنيا. والعكس بالنسبة لأهل النار، يقال لهم وهم كانوا منعمين ومترفين وكانوا في الحياة كما كانوا، يقولون: والله ما رأينا نعيما قط، بعد أن يروا العذاب الشديد والعذاب الأليم. يا بني، ما شر بعده الجنة بشر، ولا خير بعده النار بخير. يا بني، كل نعيم دون الجنة فهو حقير، وكل بلاء دون النار فهو عافية. يا بني، من أبصر عيب نفسه شغل عن عيوب الآخرين. يا بني، من تعرى من لباس التقوى لم يستتر بشيء أبدا، ومن رضي بقسمة الله لم يحزن على ما فاته، ومن سل سيف البغي قتل به، ومن حفر حفرة لأخيه لا يقع إلا هو فيها، ومن نسي خطيئته استعظم خطايا الآخرين. وهذه حكم ووصايا ذهبية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المحبين لآل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا من الذين نسير على أنوارهم ونقتدي بآثارهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلنا في مودتهم، آمين، وأن يرزقنا محبتهم، آمين. اللهم املأ قلوبنا محبة ونورا وإجلالا وهيبة وتعظيما لسيدنا رسول الله ولآل بيته الكرام. اللهم أدخلنا في هذه الآية الكريمة: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. فهو صلى الله عليه وسلم لا يتحقق كمال الإيمان إلا إذا كنت كما قال الله تعالى: أن يكون سيدنا صلى الله عليه وسلم أولى بك من نفسك. وأزواجه صلى الله عليه وسلم هن أمهات المؤمنين، ولهذا لم يقل أنه صلى الله عليه وسلم أبو المؤمنين، وإنما قال أزواجه أمهاتهم، لأنه لو كان أبا للمؤمنين لكان أبا للمؤمنات،
ولا حرم عليه صلى الله عليه وسلم أن يتزوج من نساء هذه الأمة. لكن الله تعالى يقول: وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. فهن أمهات لنا في الحرمة والمكانة والتعظيم، رضي الله تعالى عنهن ورزقنا مودة آل البيت. وأقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم، وأسأل الله لنا جميعا كل خير وتوفيق، وأسأله أن يكرمنا في الآخرة بمعية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يسقينا